معاك بس عشان على فكره اطلع فيها عيوب الدنيا. يا ماما بنت خالتي دي بتاكل فسيخ الصبح. فسيخ؟ ماله فسيخ زي الفل يا اخويا، زي البتاع اللي انتوا بتاكلوه الصيني اللي انا ما اعرفش اسمه. سوشي. سوشي؟ سوشي. هو نفس القرف ده. معلش يا ماما استحمليني بس ال5 دقايق، انا عارف ده ان 5 دقايق بلا قرف. معلش انا عارف ان انت بس مشغوله في شغلك وده الوقت الوحيد اللي انت فاضيه فيه. شغل في عز الحر انا عشان اقابل البنت اللي حلوه. معلش يا زمانها جايه دلوقتي، بتخلص بس حاجه في ايدها وجايه. بتخلص حاجه في ايدها بس وجايه. معلش ايه بتخلص ايه؟ بتمسح سلالم ولا ايه؟ لا هي شغاله هنا. هنا فين؟ صاحبه الكافتيريا يعني؟ لا تحت شويه. ايوه شغاله هنا ايه؟ شغاله ويتر. ويتر؟ كمان طيب انت حطك الدكتوره وجري الواحده شايله صينيه وبتقدم حاجات للناس. يا ماما دي دكتوره بيطري. ايه بيطري؟ ايه بقى؟ انا بتاع تعالجك. ايه بيطري دي؟ تعالجني ايه وانا كونفور؟ ايه اللي ايوه بنت اختي وهي عارف لو غلطت بنت اختي دي قبليك. خلاص خلي بنت اختك تاخد